نبارك الشعب العراقي، لان احنا عندنا فرحتين يعني من البارحة لليوم. يعني هو اولا فوز المنتخب العراقي في بطوله خليج 25 وتتويج نور زهير برفع اشارة الحجز عليه، وهي الفرحة الكبرى يعني الثانية من القضاء العراقي ومن الكتل السياسية ومن الاحزاب وكل الموجودين يعني. زين. احنا برفع الاشارة يعني انه وفى الرجال يعني. ليش وفى؟ وفى يعني 1% من المبالغ، لان هي مو صفقة القرن، هي سلفه القرن. يعني انا راح انطيك مجال اخوي، بيع وشوي تاخذ منها فوائد ومنها فوائد وتسدد لنا هاي السلفه، وممكن يا سنة. يعني مو سرقه القرن. لا لا، ماكو سرقه القرن، هاي سلفه؟ سلفه القرن. زين، هو شنو الكواليس الموضوع؟ شنو هذا؟ يعني شلون صار هذا القرار؟ هو قرار قضائي. قرار قضائي صادر من القضاء. اي صحيح، بس شنو كواليسه؟ شلون صار؟ ما تعرف انت يعني هسه. الشعب يعني هو الرجل مثلا قدم اوراق تثبت العكس؟ لا لا، الشعب مبهم الان، ما يعرف شنو نور زهير، ما يعرف شنو دول المتهمين وياه، ما من اعترف قال ذولك وكلاء وزراء ووزراء وياي ومتهمين اخرين، القضاء ما اعلن عنهم خوفا من انه ينهزمون من العراق.